الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد بمحمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين ومن ذرية الحسين إلى حجة ابن الحسن. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها وأن تصلي على محمد وآل محمد. اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وبركة في الرزق وصحة في الجسم وطولا في العمر ونورا في القلب وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار ودخولا في الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين عليه السلام وفي الآخرة شفاعة الحسين عليه السلام. إلهي ذکر پاک دا ثواب نظر و نیاد دا ثواب قرآن پاک دا ثواب إلهي چاہتا معصومین حتیہ کرنے جتنے مومنین مومنات فانی جان تو رغت فرما دے میں روح نو پہنچا بالخصوص مار بے صاحب روح نو پہنچا صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما شفاعت محمد وآل محمد نصیب فرما پسماندگان و صبر جمیل عطا فرما. الہی حاضرین دلیک حاجات پورے فرما نہ دیا پریشانیاں تکلیفاں مصیبتاں دور فرما. شر شیطان شر انسان شر حیوان تو محفوظ فرما. الہی جتنے مومنین مومنات بیمار کربلا دے صدقے شفا عطا فرما. جتنے مومنین مومنات بے اولاد بے باپ دی خالی جوری دے صدقے اولاد عطا فرما.
إلهي جتنے مومنین مومنات حج و زیارات تک کثرت حج و زیارات تو مشرف فرما الہی پر فتن دور پرا شوق زمانہ امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام دجال ظہور فرما شان مولا دی زیارت تو مشرف فرما اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسقله أرزك وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين بلند الصلوات